كتقلب على طوموبيل تكون عائلية ونقيه، sept places، راه ما غاديش تلقى احسن من هذه. فولكس فاجن توران موديل 2016، ديوانه 2019، kilométrage 130 الف. طوموبيل vraiment en très bon état، باقا بالصباغه الاصلية ديالها، الصباغه اصلية في الطوموبيل كاملة من غير les pare-chocs. les pare-chocs معاودين بالصباغه، حاجة اللي عادية في اي طوموبيل مستعمله. ونشوفوا النقاوه ديال l'intérieur من ال garniture ديال الباب ديما كيبان الامور. volant multifonction، boîte à vitesses automatique، frein à main électrique، l'auto hold، عندك ال climatisation هنايا، عندك écran تاع ال multimédia، Bluetooth، عندك des sièges توب اللي باقيين نقيين في الطوموبيل كامله. الثمن ديال الطوموبيل كنقول فيها 20 مليون وقابل المفاوضه ان شاء الله بالنسبة للناس اللي مهتمين. تحياتي لكم.